بس أمشي، بس بدي أمشي، ما بلعب، بس بدي أمشي. كنا نطلع أنا وأخوي نلعب، نرسم مملكة ونلعب أنا وياه. سلامات الخير. عندي صعب كثير هلا، يعني صاير الحمامات بعيدة علي، ما بحسن أتم رايحة جاية، العكازات ما بتحمل يعني أتم، دايما هون بوجعوني، يا صعب شيء هون الحالة صعبة، ما حدا بقدر بتحملها. رجع طيتي بس كمل دراستي، كل شيء كل شيء، ايش ما بختار لي بدرس. ما أقدر. وثلاث عمومتي لساتهم صار لهم سنتين بالحبس لهلا ما طلعوا، وثلاث عمومي وعمين بالقبر وستة، وابوي امبارح يطلعوا، الله يقتلهم ان شاء الله، بس راح اخذ لهم تاني بكره شوفوا كلياتكم. لا سوريا، سوريا حرقوها. العافية يا عمو. طيب هاي الكتب من وين جبتوها؟